سلام فتوات تخاتلتنا ندابلنا لو ما عنتم كم تلمودنا خمسينا لنا استفلالي دانا غعزة سحق فيديوهاتنا ندار أنا بحنساو كنا ندسحقنا أزارب تزلو قدات دم حسابنا عندها ونحكي نفساتكم دما تساتفوكم مسلكم استحلوا إيكم أنت حساباتكم صحفوا لايك مقوار فقر مقبالي أي تحمقوا فقرنا عنوكم فقروا معنا بحنسابنا لما نزانا قعنا داينا فيدينا ملكوتا أكل أحلفوا أنا تقرنيا مردا يا أبي نلو نأبنت كاب جيجا خايت مهارني خاتبلو سبات أين تجيجا مخبلاي كل جزء عندي دقاقة ده حركة تاجيجاس تقمن لو وادي وخاب مهار ولا سكمع كم عم حي شيء دقاقة ولا كوي مردا أبيني كابيات ولا خلو يتفعل له عبد الله كاجيجا حزوه مالت نعمة يا زعبد سلم زين امنيشن يشندر له زودي يمهار اللمبر يشندر له مهاري أو يمبركو كاجيجا خام مهاركو تهدي دبلكا عشا لبام خام دام ما تجيجا إذا مهار جانا خامنات كجيجا مهار الله ظافي أي أزوجي كاب كلتا أكون كلتا أمني زعنك فوقي سنة في زبهال حنت أمني عنك فات كان نورمال سموها كملكتيو زي عنك فما سووا زي تكون تخيل خالد تم ولدنا ما مريت أمي أمي حجي مريت تخيل تخون حنت أمرت عنك فكات تخيل يا دقي ما تعنك فات كاجن يا عشرة تخون الصغير هات أمنكو إساسا كلها تندم أو حجي أمان كين خون إذا حولها حزوه خاوجي كان دام ما تزمهار لبام تواهلو عشا خاوجي يمهار لبام جن خاوجي كان ما تمهار جن خبر يا كل تيتواقع أنت مثله أو جن كبر يا خامندا كامل يسوي جيجا ختم هار مات بتعمل وحدات أنا حموش تهم يتزلون كويني يسمع عنن أبيوتنا مسفحنا مسحممنا مستعنكفنا إنا نمحن كل جات مرت كوي بحق إنك نقرأكم سؤال من بر عشان لبام اللون فريمو تو هو توضح واستمهارن إتي ذي وضح واستمهارن حد يكون تو هو توضح واستمهارن براكتيكالي ديمزو الفرنجي براكتيكالي جيجا تقول كسر فيزيكالي فولتو مينتالي فولتو أي مستر حتى إنجليش بيلتي سيلو هذا شخص مسبب أجي بعد ترتاي كلكم دليل تايد بحال قالك ورا شجر قال مخرة بتايلو شجر مكرة شجر ما الحين مكرة ويد حما دون قرا خن قرا تولو دي تسمع حبيبي بصر دزيرو برتاور هي أتقي مرقيه كاب زيبرا صدق هجي هفكر رجع جراس صحيح كوي ماسك نزيله تودو قطتن ادي تعبوا ماسكي مستا ميك اب اي تعال تيدنا كالي يزعق حجو ندقي ما بزعم ميك اب مالتي نحواتنا مالت خن ما خاخر لنا والدي ضيف لت ميك اب كنغذا لنا حنصار على ضيف لت يكونان ميك اب كجبر كله سيول حجو كل شيء عندي زي خدق معي لو ما عندي سمعنا خنسمع ايش حبر خازئات خوينا نزئات مسل خاتلك تا ميك اب متحورنا نادين فوتو وينا متحورنا لا حما حور يلن صوري قرط راح يزيد لا حدا ناي صحي كخون يخيل ناي قرنسنا خون يخيل زي حلف في قال مالت هالي نعشف انت بلو يلمص ديلن وها حدا تديل خان تشاو يطرطرك يا حدا شعل دي يلن على دي يلن تدار راحو كنت هيدا تمسلي كم تلاخ خذ مساخي لمد زلكي وريدكي ميك اب زحلفو زي حلفكي انت جرت عين غيرك ندي بسرو ابز عين اختغيرك اي صراحه خم زي كونس حجما يا تمرتي وسان ايو مرعا خبلي خيل بروجرام كلي خيل زي نسغنيت مسلا افريقيا خاب فلايت هالي خل مقتلو تمقتم كيخو خم قوات اندا زي مكخ قالو نسرح زي فلت كذا ناي قرلو ناي مقتلو وا الله ناي كللو فلت قديا ويسلا صيلا تدفافنك زلا حبشا بروفربس حراي نخيل زي لومي صميقن عدي صيقن انا حقي زي لومي صميقن عد صيقن عد اسكرو ما مادرين كله اسكرنا لاني كم يتخون كوميديو حنشع صميقن عد من الصغيره بس ازيا كيلا مالت كيوني جمره مثلا سوا بسكاري كو علامه تعالوا والله عنده ايه خالي وي عد صيقن زي لومي صميقن عد صيقن عدي صيقن عد ملئت خنقره عد ملئت صيقن They mix only today, but they disturb the village. بلا منتي مغوغو تحلف انچ وايله
أبيت For the sake of the oven, I say the mouse go away. لوح فكر أنيمال رايتس تردو أي فإذا حدا كزيهم ويلاس ناي من تايلا تحلف فإذا حشم زي تلتا مقوقع زي حلف صاو ورحموا مقوقع خصام زعربت ناي كلام كساو زوفن حسبه ورحموا له صوموا هدي ذاتنا قد كعادي لامبري كعادي لازم بالني رقول أنك لنا بعدي لا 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 أنت خميدة هسا أخلي تنفر أي تنفر إليا وا أو جن شكركم مثل fly or no fly she's goat تنفر إليا يا بعلي مسير وادع هو مستفى دي سمعوا تفضل درناسكي تنفر تنفر أي تنفر ستيليا متأدها تيلا هذه مسير تمثلات تنفر إيفيا كمان حيش هو شروقيا تنفر شروقيا أي قدا وجعلت الله لحونا تنكرت فتينا ينينا زي دي أجد نقولنا الحن تلفنا وصحينا لهم معنا نمينا يعني مين أفسر سمعتك قد فهمت إيه كسبة خطف يا خويتا أنت تعرف تروحي بيت كل يخي أبعركني يا نيرة سركي سمع لي خمس قصات الجميل كها أبعركني يا نيرة سلام نفتر نيرة استو أسميرهم سلام نفتر سلام وجع سلامك ولك حوالي دايركم كلهم عندي زتبقى أسو سبات نيرهم عسفا مسوي تتوعي سمع نتعرقهم نيرنا قفا أنا قفا أنا سلك زلكم ما عسفا مسوي تتوعي سمع نتعرقهم نيرنا جايزان فرقة مقيلة أوحون فرقة مقيلهم حلو حلفهم تهمان هير أو كل فتشعتها تمايلهم وما نهر وكتب غيره ما ومان هير ما تسمعك مانير ما سمع أخوة أنا ندي مانير ما قليلن زي سمعنا كوي كنا يلن كن حاملنا دين انتيلنا قالوا وبيل انت أهم دولكم زولانا إنه عالمن إنه عال حنا هنا مريانا أنا أقوى يا سمع أخوة رأيو لا يمرجو معامي كم سمع ضوان فتيكم قولا ديكم عبد حلفة فيديو بخمي جرنا بقليل زبالة منقدي سعادة شكورتي كم نقرف أريكم نيرة السوق ماكروبيلا جرنا نقرفي لكم نيرة بزحانات سبات جيب ماكروبيلا زي بالناس سبات كأنتي نقبر نخيل لكم حديثكم لهم زي حج زرقكم كعليم بزي ماكروبيلا كم يجركم سعادة شكورتي كم تقرفوا ويكالاي عماراتي كم زهلوكم حج خريكم كلمة يجين فلو ولون يهم نسخاني سعادة شكورتي كم زين رجال الله ملؤ خون خالي بملؤ ويكا خم زيتات كمان خون خالي تاجعبا كم زي أجرنا نقارسن مالتي ولا كمان أو خلنا خي قارسنا كمان نت كمان لا نخلنا أنا نقارس يد قبل زي أنا قارسن كم زيت رجال الله قارس أنا الله كم زي نايس تود نايس خونه نايس هالسا يكون نايس خونه كم تود مسمح لنا نحرق لنا صبغي كم زين متى شو تنسعد شكورتي كم زي أجرنا ناون نتوه مالتي رجال الله نخدنا توي حق ذيو حق ذي لا تعرفون كجاني أنا أمن أيوة كم سيري ورا لهم ترى بس كله كرفوا فيلو يوزع مالتي كم زيكا زي أجن ناي فرنجي ناي فرنجي ممكنني أفلي زي أجن ناي فرنجي خيط خون ما تسلسل فنديو نعدنا ولا اسكن سخ حاريتان دللنا دقات نديو بسرور ناي أفريقيا كفرق خك ندمن دي تكون قالوا خانكم بس تذكروا سوت أخرين شهورت تخرين واي أنا نايبلنا أبدي أنا تقرحنا نفت الناس كي نفت الناس يا تنا سلسلسي لكو يا وجج فيو نبر جج يقول كجج أيو تأكشل كو عندك قطنين شو اللي خندها رقم نتاعي كله رأيه نجيله تريكم كله تعريفه واو زي ماكروبيله كان زي أجرنا نقرفها مالتي زيا نديتنا تعجز السرد خانت أريوانيهم مرقوا بلوانيهم تعجزكم تسفانا قولكم نقالوا إن ده تعجز نبقى الشير بلوانيهم لعفتيهما لايك قول ليهم نقول عن حتى نحرالكم أبكم نسحبوا ليهم أبقى تصاري هاي يتفرح لهم زحون هذه أو كومنت أتين طيب عند حرارني
ሽኩር ተዓጨቃጨቅ እንዳለ ንኸይብሎ ቴሌፎን ካባ ካብ ሰብኣያ ደው ናብ መን ክደውል ክሎ ክባእሳ ዲና ዝተደውል ኣጓል ሕዚ መምህር ኮይኒ ኣሰልጣኒ ቴሌፎን ካብ ኮሲንግል ተኮይና ንክኢለካ ግደፊ ከይትህልዎ ግደፊ ንሱ እዩ ከየም ዝልዎ ኣለዎ ሰብ ካብዚ ናብዚ ተቐይሩ ጭንቕ ኢልንሲ ኣብ ቤተ ክርስቲያን መፅና ሰብ ልበሃል የለ ብጣዕሚ ንገርመኩም ካብ 12 ሰዓት ጀሚሮ ሕዚ ክልተ ይፈረቀ ኮይኑ ኒኦ በቃ ቤተ ክርስቲያን ኒኦ ሰብ ልበሃል የለ ሰብ የለኦም የለ ረእይዎ ነዊሕ ሰዓት ሓደ ግዜ ይበኪ ሓደ ግዜ ይስሕቕ ኣለኹ ሓደ ግዜ ንመጻዲ ልሓስብ ኣለኹ ተስፋ ዲ ልቆርጽ ኣለኹ ኣይፈልጥ ያው ተሓዋስ ስምዒት ኮይኑ ኒኦና ስምዒተይ ዝለለ ኣነ ደቀይ ወይና ናየልብሎም ቤተሰብ ክሰምዑ ለይ ክርእዩ ለይ ስለለይ ደለ በይነ ቤተ ክርስቲያን ኒኦ ነዊሕ ሰዓት ዳርጋ 3 ሰዓት ገብር ኢሎም ኒኦ ቤተ ክርስቲያን ሰብ ልበሃል የለ ብዝኮብልስቶን ገይረ መጽ ሓንቲ ድኳን ተኸፈተተ ግኔ በቃ ሰብ ልበሃል የለ ጭርሱ ኢል ከፍረሐካ ማለት ኣነ መቐለ ተወሊደ ስለለዓወኹ በብዙሕ ጫጫታ በብዙሕ ቤተሰብ በብዙሕ ደስታን ፌስታን ናርአኹ ስለለዓወኹ ይመስለንዋ ሕዚ ግን ሰብ የለ በቃ ጭርሱ ኢሉ በቃ ጭር ፀሓይ ጥራሕ ይወቕዓካ ንፋስ ጥራሕ ትረክብ ሰብ ግን የለ ሰብ የለ በቃ ሰብ ሲና ኣነ قالي حطني اني بعد ما يودع اخوي ها اشي كفت صحيح عتني ترى لها طيب ريدي دخل خلت حطني واني خلت كاو صح ستات كم مغبا انا تعينتي بيبي زي ابدا بحسابه نعيدي خنا اخي لا انا با قراتي بيعينته انا كو بيعينته فككن بيعينته خصوص سغسيتا بيعينته مالت ببعينته كويني حدا شعت فري حدا شعت تسحق حدا شعت حرق حدا شعت قسطا هو كان بيان الزوج ليه فوتي ما قوي لخاني اوكي هذا هرق زي شروط قني هذا هرق زي طنح زي اكسبلانيشن تدعي انا قرر نفسي لمن تبين تغينا بزح طوات يا لو مستي ايشي تايتا انت نشتي يقول علا انت خاله وطات انت خاله عباس زي تحرك وإذا حنتو حطو راسي أخاني إيشي لاب شوبينج خيدنا جالسي تتأفيكا أو سوبر ماركت مالتي شوبينج سنتر أبيت الشن ويا بزنا بيوتي قال أنا سبيوتي ويكأمنا بيبي أنا بيبي إيش نوع الخدام تجهز خير خوكو وناتي يدرخوك وي بتقول تمدل سال قليت غلا لانيرا قليلاتك قليت نورمال سالساي خلي مع السالساي بتلقى يرسع مرسع هيوتي بطعم يشكرن له زبل وحطوطات بطعم بصحاتهم كم عينة شجر زلكم تراخونكم بزا فيديو نعخمه سلامات بيتسب دكتور سيراك يمساخم زلخو لو ما عند حيزالكم مسعي زلخو دما عندي تنقطات ناي مرسعن كم يجينا نخون فتحهم نخيل زبل زعبا يحيزالكم مسعي زلخو حدا خافتم قلت تنقطات ناي مرسع أقول دك أسزي مركبي حدا سب أمعالتي كاب شوعات تخصد شاعة تساعت كدك اسخيل هالو انت دا أقبو دك أسزي توسد على خونكا نتي تخرج ناتكا وي كونسنتريشن ناتكا خطفل ويخيل كم أول أفتنا يمزكارنا ميموري عقم خاون كغم نسوي خيل مالتي كال أي دما صغطي كومون دما تشنكاكي مالتي ستريس اند انزايتي انت دا ألقا خوينو أبي واتكا ببوبو فوكس كتكبر ويدما تغرد كتكبرنا بحالة نجر كم أول كتذكر عشاقاري كبرو مالتي
ሳልሳይ ድማ ቅዛነት ወይ ድማ እዚ ዲፕሬሽን ንብሎ እዩ እሱ ድማ ኮንሰንትሬት ክትገብር ፎከስ ክትገብር ኤንድ ሚሞራይዝ ክትገብር ነገራት ንክትዝክር ኣሸጋሪ ይገብሮ ማለት እዩ ራብዓይ ድማ ማልታይታስኪንግ ማልታይታስኪንግ ማለት ብዙሕ ነገራት ኣብ ሓደ ግዜ ክትገብር ምፍታን ወይ ድማ ብዙሕ ነገራት ትሰርሕ እንተዳ ኣለኻ ኮይንካ ማለት እዩ እዚ ድማ ነቲ ናትካ ፎከስ ነቲ ናትካ ትኩረት ኣዝዩ ስለ ዝመቃቅሎ ናብ ሓደ ነገር ኣተኪርካ ክትሰርሕ ወይ ድማ ፕራዮሪታይዝ ከይገበርካ ነገራት ክትሰርሕ ምስ ትፍትን ክትዝክሮም ኣሸገርቲ ይኾኑ ማለት እዩ ስለዚ ማልታይታስክ ሓደ ካብኡ ካብቶም ጠንቅታት እዩ ዕድመ ምስ ምውሳኽ ድማ ናይ ምዝካር ተኽእሎኻ እንዳተሓተ ክኸይድ ይኽእል እዩ ጥዕናዊ ፀገማት ከም በዓል ደም ዋሕዲ ናይ ጉርንጉሪት ፀገም ዋሕዲ ቫይታሚናት ስፔሻሊ ቫይታሚን B12 ሽኮርያን ስነኣእምራዊ ፀገማትን ድማ ናይ ምርሳዕ ፀገም ከምፅልካ ይኽእል እዩ መድሃኒታት ድማ ኣብ ምርሳዕ ልዑል ተራ ይፃወቱ እዚኦም መድሃኒታት ዝብሎም ዘለኹ ንኣብነት ከም በዓል ናይ ኣለርጂ መድሃኒታት ናይ ድቃስ መድሃኒት ናይ ጭንቀት ወይ ናይ ስነኣእምራዊ መድሃኒታት ንብሎ ናይ ምርሳዕ ፀገም ከምፅልካ ይኽእሉ መወዳእታ ድማ ኣልኮል ትወስድ ወይ ድማ ኣልኮል ተብዝሕ ምስ ትኸውን ካልኦት ሽጋራ ወይ ድማ ሳብስታንስ ኣቢዩዝ ትገብር እንተደኣ ኮንካ ነገራት ሓሺሽ ገለገለ ትወስድ እንተደኣ ኮንካ ናይ ምርሳዕ ፀገም ከምፅልካ ይኽእል ብዛዕባ ምርሳዕ ናይ ሓበሻ ሕብረተሰብ መብዛሕትኡ ብዙሕ እዩ ሳቐ ዘለዎ ጉዳይ ዘመልኪቱ ጭንቀት ይኻ ይመስለኒ እንታይ ደይ ዝሓስብ ዘለኹ ኣነ ከመይ ዝገብረኒ ኩለና ሕማምና ንዛረበለና እስኪ እስኹም ምን ሕማምኩም ንገሩና ትዘይደሎ ይذክር ትዝደሎ ይኻ ይርስዕ ሕጂ ንዓይ እንታይ ትብሉኒ ይርስዕ እየ ኸይብል ዘይደሎ ነገርና ርእሰይ እንዳተመላለሰ እንዳዘከርኩ ይጉህ ኣለኹ ይذكر يا غير الكعة تزدلي نجار يرسع له حجي دكتور سيراكس كنت هاي تقول اسكزي أو فريز ولا ثانية نعم تمامي حزن أو سبيشال دكتور كتر له كده في نبلغ تغير بس هو أنا جني أو شو مونت عندي لخا شو مونت إحد يزي بالله أسي بالله كافت الكل تملت نفتي واحد دك أسد لنا كافت واحد دك أسد تملت نفس ديبريشن لنا بحط يرجع أنت أيوه كله نحكم ولا لنا تذي كينو خمنا كلام ولدنا نويح إدمان غمت كيمة لنا بس مو كنا دخل متحن قول لهم حما يحسن يريد بال نحن ما ببلعنا خوف قاوتي انرجي اقول حساي وفر حما حساب حسبنا له نسوي نتصرف له مع سبورت سوات حقوسات زبال كونعو كوي تحايل في سبورت يتفولو لان عمري هانصلو حيل تراي يكون دوبامين ونسونتنا سلازي قاوتي يدخمون له خف يحسون تدخم بديان دوبامين هو مو زودلهم سب عفتنا تحاسين دي لازم قديسهم بضع حاسو يلا قدفني صلي بقى دغام زي مستوعل كونتنتي كي حسب تقبر تقول مثلا ساكت اتا برازر اي تفاعل انت معطو صحابنا بها لا يا اخي تتكاب زي قبر خاص ساكتي هاي تقول عايز تفرتي ترى دي كدي هاي قبر نيرو يدفون يرون نقص خفت خصايس نوشتي يدفون يرون نايد دخم كاي كونن حسيب كان عايز قبر كايو سو بلا كامل نايد زمن فلاسفه واو فلاسفانا قلسي افان رسانسي قبران هيوتان مالت خم ادي زاودي مالت ندي نحتتا وقت ندي وي ادما ما خو يبل نتول ادي نزي ولا خاب استنساله ساطعات حنت حم توصيا خم جاز قبرني ارس عند لك بعد يرضى لي حسس زلو كل كذا وتخان دافتوكا اديها واي ودخو كوتيلنا واي غلفا لك قني حالي طبويكو ماتكم من حركو نام تايدي مرحكا نا بيرفكشنيز مرحكا خم تغير ولادي خا بزح غزي همزه لك مش ناس كتبو انا راي قاله مزحت ولادي خا اخم يو تاي نخدكو ونيس قبرك تسمع هايو ولاتي بلص نخدكو اي ما بلص خوينا من داتو هالنا عينا داغنا من تاي نيت بلصنا بس خيغو طاس ارغ قاله خالتا سخا قرو ارغنا تهالنا عينا سدو كينا تعرفنا يلي حدا قشي ارغنا تهالنا عينا شاتيلهم نعنا يمسلنا نعيدي لقستو للمجدي لقستو ترغم قابلون يا مالت فتت بزي قرش موتي انو ابن الله ديا بحنسا كنسرح لنا مالك دامو فتتك كتغبر لك تتغبرها تفطر لك سخا تغورا انا رديك دي سخا تغورن زلخا تفلط اخا انا هاي تغورو لخ يخفت لخ تمعطو دبخان حنقول كان كستوهادو ملك على عيني انا زغل عاد كن بحق كن بسرو سكي خمزي قريفنا طبنا محورا ميدحي زمت اسم من له هو حد شعي ترد اناني قروب تردينها ما برق يزغون انه بقى اذا حسيكم ودهم نغير ودا تموليسو نسخا خوفي خيل كذا لها نغير كان خمي كم زخفت معطنا كم زخفت انكو في الكاس 100 تفرق معنا راح يكون هو تسنعي مسايفت انه زعينه زكو يفللينا رايو زنيندا سمع خولو انت شو انتيلكا انا غايم حركان تيلكا بين اتيخا مع صمن كفيتكا
ከመይልካ ኣቲኻ ገለ መለይ ትበለኒ ምሕረቲ ሃብካ በለኒ ኢልዎ ሓደ ማዕጾ ሲሩ ዝኣተወ ሰረቐ እኳ እዩ ሰው فكر لي حجز يا فرقنا كو حنتشات يلو محرت يا وردلك معلميدنا تفرحت هيديو وش ما هو ان انداماتنا اتينا حنتش غيول تسوع محرت يا وردلك غينو لوطينا اوكي نادي اللي ياكو اني زغال وش دبي ليلا ታሪክ ውስጥ ገብታለች በሄሊኮፕተር መኪና ዴሊቨሪ ማድረግ ጀምራለች በነገራችን ላይ እነ ነገር ሌላ ሀገር ላይ ያላየሁትም ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ዱባይ ላይ ሳይ ዱባይ ትለያለች ዋው استري ولا لهم محورا ميديا ذراو ዝኾነ ቪዲዮ እዩ ዱባይ ምግቢ ዴሊቨሪ ክግበር ትፈልጥኩም ኣብ ቻይና ብሄሊኮፕተር ዝመስላና ኣሽቱ ድሮናት መፅና ዘለኻዮ خفيلك زغرم سيستم عالم دزاره يلا خيودانا ቻይና መኪና ዴሊቨሪ ምግባር ጀሚራ ዱባይ አይ ናይ ዱባይ ሃፋት ናይ ዱባይ ሃፋት ምኮልያው እዮም ዝባሉ ግብሩ ከይኸፍሉ ግብሩ ስለዚህ ጎላ ንحبش تحريق حجي بدون ጎላ ኢና ሰባር ምሽታተን በወርቅ እዮም ሰባር ጀፋላ ላይ ለው አይحمون امني لهم كيف امني يلك قمهم كم ياغن وديዛ ዓለም ዚ ያስክላ አይ ዱባይ ሙቀት እንዳቃጠለት ስታይል ህዋት ዓለም ዚ አዘይ ፍትህ ነዳዲ ህዋቶም እንዳቃጠለት አታበይ ሞ አና አየንድድ አይብል አሁን ታሪ ኸይ ቀጥለካን ታይትኸውን ምንም አይትኸውን ኧረ በተወደ ነዳዲ በቬንቲሌተር አንበሳ አዝገብረለው ገረግደፎ ናይ ዱባይ ናብራ በርኳትና ወርኦም ኢኩዌተር እንዲዩ ዋላቶም ዳምበሬቱ ቬንቲሌተር ባሕጢር ግን ታይዲ ሓደ ሻ ዝሐስብ ዘለኹ ኣብዛ ምድር كل ነገር ተማጣጣኒ ተፈጥሩ احنا አይና ማጣጣኒ ይልና አብይ ናምበር ንኹለና ምድረበዳ ቦታታት መዘክሩዎም ዝኾነ ነገር ኣለዎም ዞም ተኽሊ ዘይውቁሉ ቦታታት ስኢልኩም እሞኑኒ ዝኾነ ማዕድን ኣለዎም ወይ ዳይመንድ ወይ ሳፋየር ወይ ወርቂ ወይ ነዳዲ كل ነገር ተማጣጣኒ ይብል ነረ ዝትብሎ ዘለኻ ሐሳብ ቅድም ሕጂ ቀበለ ነረ ሕጂ ግን መኻይን ብሄሊኮፕተር ዴሊቨር ክግበራ ምስ ጀመራ ግን ሐሳብ ቀይርኪ አይተማጣጣኒ ይልኪ ግን እኮ በትገዘው ገሮም ከልምልሙ ወይለም ተዓደው ካብ ዓለም ዘበለጠ ክገብሩ ወይ በሓጢርታ ይኽእል ደሊ ዝኩሉ ዛረው ዘለኹ አፍሪካውያን ብዙሕ ነገራት ይዓዲልና ግን ስኒት የብልናን ሕብረት የብልናን ምንም ይብልዕና ዋ ሰብ ሸገሮኮ ግደፍስጊ አበሻ ክፈትወካ ኸሎን ክደል ኸሎን አማዓልቲ ሓሙሽተ ግዜ ይደውለልካ ልክዕ ካባኻ ዝደልዮም ነገራት ኩሉ ምስ ረኸበስኻ ኣገልግሎትካ ምስ ወዳእኻ እንኳን ክድውለልካ ንስኻ ደውልካሉ እንተልዒልልካ ብጣዕሚ ዕድለኛኻ ዳርጋ ውለታ ዝወዓለልካ ምክንያቱም ብድሕሪ ቢዚ እያ ኣብ መዓልቲ ሓሙሽተ ግዜ ይድውለልካ ነይሩ ንስኻ ክድውለል ከለኻ ቢዚ ይዝብለካ ወላ ሓታ ሰላምቱ ከይተረፈ ዝቕየር ጎይታይን ቤታይ ዝነበሮ ሰላም ዲ ልሓንዲኺ ይብለካ ስለዚ ኣሕዋት ኣብዛ ደረጃ እዚኣ ክትበፅሑ ዘለኹም ሙቭ ምንም ጥያቄ ይብሉን ተመናኒኹም ይኹም ንዕቕካሉ ተናዓዕኩም ይኹም ስለዚ ሪመምበር ኣማዓልቲ ሓሙሽተ ግዜ ድወለልካ ነይር ንሓደ ግዜ ቢዚ ክኾን ከሎ ኣስተውዕሉ ወይ ክላራ መን ይኹም ትገብር ዘለኻ ቀበል ተብልያ ዘለኺ መብዛሕትና ሓሻት ሃይዲና ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ መፂና ግን ሓሻ ስፈሪድዎ ምስኪናይ ኢንተርናሽናሊዝ ነገር እዚ ማለት ሰብ ወድ ሰብ ምዃኑ ዝገብሮ ነገር ይመስለና ኣነ ኣይመስለካ እወ በርቶም ጣዕዱ ዳዕሞ ዞም ሃፋትን ቤተሰቦም ስድራቤቶም ዝድውሉ ዶ ይመስለኩም እሶም ጻዕዱ ማ ኣዝገደደ ነገር ታያሎ ተባሂሉ ሓበሻን ስድራቤትና ንዝክር ንሕግዝ ኢና ጻዕዱ ዞም ሓደ ሓደ ናይ ኣፍሪካ ሃገራትስ ኣይፈልጥዎም እንዲሎምዎ ሓተ ነገር ይዓርፉ በቃ ሓትና ከተፈሊጥካ ብድሕሪኡ ዘሎ ጉዳይ ኣይኮነን ዝኾነ ባህሊ እንድዩ ናይ ሓበሻ ባህሊ ስር ሰደደ ባህሊ እዩ ሸውዓተ ዓሌት እንዳቆጠሩ ብሓጎታትና እኖ ዓልኻ ተዋሂድካ ተቐራሪብካ ወለደ ወንሽሙ ንወንሽሙ ወለደ እንዳባልዮም ዝነግሩኻ ዝኾነ ፅቡቕ እዩ ሕጂ ኣብ መወዳእታ ዓለም ኣብ መወዳእታ ዘመን ጽቡቕ ምዃኑ ሰሚዕና ሳይንስ እውን ኣሚኑ ምሳና ኮይኑልና ያው ብዝኾነ እዛ ክለራት ብላ ዘላ ሓሳብ ግን ኩላትና ደው ዝበልና እንተመሰለና ሎም ጽቡቕ ኣለና ኢልና ሰብ ክንኮርዕ ልዕሊ ሰብ ክንኹርዓ ይብልናን እዩ ጽቡቕ ትምህርቲ ፈቲና ኢና ቴንክ ዩ ክላራ ዋላ ንሕና ማለት እዩ እወ ደውልኩም ዘልዕልናኩም ይቕራ ግበሩልና መን ምስ ደወለልካ እዩ ዋይ كدفن دو يقرأ حتى تسحده يلو تأخذن قصقي حده يلو هذا واحد يرجع نتاعي ديالو تليهم زي زلهم ود سبب ناكل الطفاءات مبرنا الطفاءات يرأينا نوساس جونا يرأي كندلو ما نزدول الكائل كني دويلني رتب ولا حدا رأي أودي يجمر لوتي
أكتي خبها سمعكم فطر حوش معري إنها تأيخ لكم دليل مع أنتي تودها فتام تخوينو دخاتهم مرع حنت قال دخاتهم مرع حدا فوق صدق لا ترك خوزة علم لا تمقاقينا الملع أتقال هفتام تخوين خلا ودها فتام يتم مرعي دخاتهم مرعي بتحاجة قص لا تصدقي بتحاجة قص لقين تمقاقينا زعلم نحلفها بيد هفتام لهفتام بحدا دخل بحدا سي بقولت ايفون الناتين ما فاتم ايفون خوينهم يقاريو احنا ناتين خوينا نخاطر دخاتات انا خفتم دخاتات مالت ايه انا ما عند حالي في اللي ناقروا يهون داهم خوينا انا زرو طين لكم حازني تطلع عايز كده ناتين زغن قولع تين لكم كمان تعبرك على التصعب من يفكر ودافتا ما بيلغى هم دخلنا سخنا ذكرهم تسع أصحاب أي على خاصة زاري كانوا على هاي صحابك أي مشهم واي صحاف تاميغي I'm from Africa, yeah? Because I'm from Africa. That's why we are from Africa, everybody. Rwanda, Sudan, Libya, Italy. خونيلي عنده خونيلي إيطاليا هو خونيلي حقيقين طلعنا أنا كبوز عامة قرنا أفريقيا تقميت أمي زبال سلسة قوز إياه هو طيب مهم اللي حق خنقور اللي بحصل طيب مهم قبل كنا عنده ورشوي تغوزف كنت لا تصرف كنيرة أما جمر على كوفي لا تصرف النيرة ده حركة ده حركة حساب بنك يمسر أيكتر دخل خطب لنا الجميلة أيان متعيش خوف إلى غريات إنه لا جنزب اللو إلاس أو جندغاوني خا مودخا مالت أيان متعيش دخامس كون كا خطبي أكادها أيان متعيش دخامس كون كان برطبي أكادها هذا يزيل الكاتر في كايت قوون حسب كون نرى على شدش إنه مسيلنا على شدش ورح شدش مسيلنا على كل تجن حالفني تعرف كل تمس حالفني تمالنا خمان ذكرنا حجي يا صباحي هابي بيرثدي ناتي خون دلوجي يا هابي بيرثدي ثانك يو صباحنا انا هابي بيرثدي بقول لي بعد لا قال مليسه قراباتين قال ملين قال ساعه هابي بيرثدي حبيركم ساكتم سيو بخبر عندكم حزب تجرينا حزب محراي حزب كلاتكم عالم ملء ثم ساعات ناتي ثم فتوتنا عاي ولا ثم تسالونون حوكم انت قالكم تسالوني زبركم بداي بالله حوكم يا كلاتكم عالم زلهم كبيركم صح تورتا مساك تقرصوا مصو يا هابي بيرثدي متى بيرثدي زولقنك كلهم دارقا ولا يفزاتو ذا بيديا انا بي تغير انها تقمت الى تخون صح لك بيرثدي مود حانت بي مغارو قدفو كاو دغنا صباحس هابي بيرثدي نات ايو انت قدف اندسخي صباحس بيرثدي نات ايو لدتي نات ايو بلعتنا بحاطيرو نغرك دو حجي انا تنقني راسي اولدتو تعديلنا ادمينا نسرس زلنا ترغانو انكم غيرو يرسعنا يرسعن ترغان متيوا كبير شلا يرسع راسيوا احجي بيرثدي راسيوا صح غيروا بيرثدي وملكي دما خندي غفت قاته حلف يلكم ولص تاي غيركم ولا تصدوني لكا ها تايغيركم حاوكم تايغيركم تصدون مسو سرو نجر كبودات سريم زتحتو قدامنا تاريخا ديسكاستين نجر خاطر دنن كبلو خلو كالاي كخدو خلو ندات حنكوليوم زخدو ونو سريم حاف ندبلو بقى يصقم يمسو ولا كو يمسقم I don't know fashion okay I respect that fashion يعرين بل ግን I'm sorry fashion كو خصبق كاي زغبو يصقم كاي እንደله تكيد كلخا قلطفك كاي راي تخلن دا سريخا دا سبسب كاي خاطري سكريكا خلو it's disgusting كلهم ديم قلف ديولم يزبل نيره معناتي نو كعدقو ديم زي كل كلهم قلفون كلهم يمالهم I'm sorry why they do this I don't understand it بعد يرجع انت هيديوت ناي بارنت نقدواريات جمرة نقر ندي عالم كم تصفح في ذا نقر علي يدني حج تمننت راس هو دوم تألمتي تمننتنا تحالفنا نقر نخول لينا هنذكر إنا بزول يوم تجوروه نوزحت كذي كسادهم تجوروه حاطين ويشنشل شنشل برات تي الصور اللي زنورو نمذكاريو وتقول فوق زنت قلتلوه انت ما قلنا في مذكاريو تسري أم نتحت دور دوه ونايتهم عبيتي عرقتوت تعدو زارق خداني وهاو سلازو نورو تسر سلازو قف حمزة نوري تحت زور النيري خوي ويتا هاي المبر أنا سمع هو ما يا خي ويو خي ملوت توايلس قفيح سر يزقبر لهم يرو أو تخجورو ألفوني فكر لهم النيرو قابتو استاخون تي قفيح خدان نعبيت سواتي وهاو سلازو نوري خدان زارق خدان تي يو توهيلو كان فاشن ناز عالم مستقلات يروه وزخنا حجي بدأ نقدواريا تتداري ونحاشاب نقدواريا أي شيء أي جزء يقذ خمسة نار إذا ذرب مزحتوا أب حقولاتكم طيقوم
احنا افريقيا دينا كنا انه علي طراطر دي انا حبوش ولا تتجزأون مالتي تتجزأنا ونجزأ تنبرنا منالوات نقمطلا قدينا نبري ناس نبري نجزأ لله تاريخ نقمطلو نبري يجزأ برتقع الناس كم انسساب بقيح حار نسقريرنا انا مالت تقول بعد يرجع مجزأت مالت كم سنتيم داتا جزء نيرم باري عندها توالا قلت زخانو بتاريخ تفولت أسوي اللي بتلاقي فيديو ولا سبت فولت تفهمكم ينقرهم يخون يوم موبايلكم دي لنا نيرو قليلهم دعم تحذرنا قرية جين حليفات علم سيلنا أنا حذ علم تحذرني يعني ولد لنا نبر وأنا بتحلفنا وعلو سوا زي كنا حاسيويو خنديك أنزح حليفهم حتىكم إنه دك شو خبز يوم ثلاثة بدأت صحيح يوم ده اللي هو دكتور طبقة سراقي خبز يوم ثلاثة أنا تصبق من نيلنا من يلكم تحسبه دكتور طبقة سراقي خبز يوم ثلاثة يوم أنا تصبق من نيلنا مني أنا سراق قدير معلو طيب هالزي دكتورون يتمثلن طبقاون يتمثلن سراقي يصبق من نيلنا نمن تايديو نبعل خطعموا بحصيف سرق نداي مودات تقدينا سرق مودات خسر نداي مودات دكتور جن تزحمهم جن دكتور كو تزحمهم أيولن متأخا ما تزبل سويلن أي عرفت كويس اللي دكتور صراحة نداود حسوا حيمو بوزيتيف دين أفريقيا سا أفريقيا حم بزيحو عرفت زلي أفريقيا أمبر بعد أوروبا قالت الكاس أوروبا عنده أفريقيا تفرحها أفريقيا هنا يقول لي تكالات يوزح له بيقول لهم تكالي خفت سوت حيمو تموت يقوم نقولوا جنزل أتدلون نفط قدام يزمو سلام أوروبا جن كم يسكن قرنا أوروبا ذا لهم نقرنا لو كانت عددات فكر لهم بيتم دكتور منجست خايبلي منجست زدقوا بعدتها كله أنا كو أفريقيا تاني تفرح ذلهم تم نايقل تكالات نحكمنا بتعمل من دعوة يوم دخل زلوا بتعمل خبار جنزل يوم دخلوا أم ودات حمام كيس الدلنا من تحمينا أنا أمكو خديله يبالي بزخون حد عبيتنا صعدوا صنعتات مثلا زجروا صنعتات كر خلوا خوني لهم مالت حجس من ناي بعد شكر ديو ناي دم بس حيوال على يزوم بتصور كوزم حلال فوز بهاي خبر تحمامات متحانيت زي ترخب ويد مخسع خند زيت متحانيت إنه رخ وصل شجر لهم نايتهم تصور كوزم حلال فما ممكن عم ترخب تساب حسيو يكو حمام تديه اللي تسوي كوميك خون كم زغير مش حمام كوس مش حمام كوس والله ما رقرقنا دعت وين برا اللي تسب أجي بحد يرتاح أخلكم دليل حدا شاء تايديو وردية قدني تدلي وردية واو قدني تدلي خاي بالت أتو تلقى ترجير شقط بلا كان دماتك حمام السل قدني اللي أجي بحد يروح نسي مثلا نينا HIV ملحانة حزن بوزحات عمتات تصريح يقول له يبهاليو ذي سيلكا بقالو والتا تايد بهال إلهم يعلم ورا تذرب نجار ديو ويحكوا على استفلت أنا جريها لو كنت تذر كون ترى هو تذر جحنا عالم ملون عالم زلسب كافت ذلون العلي أنت عينت حماء تجارات كم زفتم مجمع تيابل بعد يروح هذا حماء نجارات صبوا نجارات اللومي بدحريتهم مو تصبوا ندار أنا زخنا قلنا وزحنا خن مدلس كلنا مالتيو حجي حكيم ديو طبقة ديو ولا سراقي نعخا صبوق زمني الكاتفلت هاسس الكاس أو جبخة تليفون كم سانكايا شعوز معك سمعت مسيحة نجارنا مستسرقة فوتو ده ليات فوتون نجارنا دكتور كتحمم من نيلكا طبقة كتبأس كتفتح من نيلكا مخنياتو دكتور أنت حميمك يحكمك سيد حكمك أمام من نيلكا طبقة كتبأس ويك كتفتح شعوب يبعلو كتابق لك سراقي جن كتبتم إذا من نيلك سراقي كأمس هافتم كا يحمك إذا كسرق يحمك نافت دكتور يصدقك ناو دكتور يصدقك لا هون كحمك شنك تيزني كنت عم سريع هذا فرح وهافت طفيني كاو تطبق أخات قداك يحزلك زير خا كله ما يتملت أنيو هذول كلهم صدقك أبدا بيان سقاس نايتي موداتها تعنايو نايتي ليه موداتها هذا نكوي قوي وانا أنت هاتيم كه سرقة كاي أجي سراقين أنا تبغى مننا ولا أمنني مخناتو جنزب تسأل تخون كاس ويعشقها ويفرعها بالجنزب شفته هو جنزب سي خمسي تايد بهالمبتغرينيا سيركولاريز قبل كمزي يخلل لماني خساراي صحافاي فراداي كمكاماي مدارايا بيونيفرسيتي ماكيناز عري مهازاي كله جنزب دليل صغير طلع جنزب تاي واقع زلو ويعشقها ويتفريخ تحزو مش حاسكو قتلوني يوم قعدوا يوم زي كذا برجنزب يطلعني مع السيف وكوين سيخ ودنا إنا ندليه مع السيف
الجود جبل خاويين أم يهون كابتن برا عديس كابتن حراي كبرات حواتنا حج دما مسانا زلو سنت بابا خبرة ماري خبرة ماري هيوت كم يخاف تقلصا هيوت عنكريتا سلازي وقولوا بنجر كايلو هاتينو موقات أطراي حراي قتلنا نصادات أحمد دما بزعبة حدار كن حطوا هنا مخنياتو على الحدار نبو شوعة تغلعني صادات أبزني 10 شوعة عمتني حدارتهم مكرة خاصي انتهي تبلنا ما تصبغ يجن تم شوعة خاف شوعة نستسل أزول كنت تشجر مش كنا حدا عرف ناسي حتى قصر اسمي الله أنا مع ساعات قصان روح على القصيم كمان في قصة في زيت في زبالة لا ده من سافل أنا روح الساعة ده صراحة كاسي دخلوا قاعد زيت ما أبي صراحة كنت مرسم قدي كما خايني أخو كوي نزرع قلتين حدينا يسعر ده حدا بعد 5 سنين لا أنا مثل تريون 5 بيتي سي إن 4 عامت حدارا فاتحين مزوجني وحزني مالتي 4 عامت بس أنا حتى شو عن تقول عول دال نمو مسهم سؤالين تفاتحين نايب على مزينا ورجميرا نيو مالتي يخون أمبر إذا أنت بيتي زين مسهم سؤال كوين أنت حوابيرا مالتي مستم 4 عامت لس أنا حون لهم حدار شو عن تقول عول دال نمو سؤالين نعم نخلتي أم كينهم كتكيت أم لا بقول قعدتي أم مالتي بالتعمين ويحب قال مالتي حزي أبي تفردي كم تي قطعة تقطعهم مثل الناس كريم إنه بالتعمي أبتقرأي نيوز هم زخوينو كندي تنقروا له نقريني أنا بالتعمي يقري مني نبع على حدر أمو شعنت توليد كاسي I don't know by the way فراري كيم يسلم بر شعنت توليد كاس بيتك شان كتقرأوا له تزمروا له إمبر سؤال تنقلات أرى مليئتني طيب بقول ذا فيديو زي أنا هم كنت تصحلنا حدش بقى سجميركم ذن سويتكم تغير أنا نقول أول كم سكين زجبرة رأيون 5 كيز جبرة مثلا سويتنا حدارنا خبيرة زنا وراجع يفون زي أنا ريخ والمول أنا خبر جنة የወሰነው በሚያስጠላ መንገድ አይደለም ኦፍ ኮርስ ሁለታችንም እንጎዳለን ኦፍ ኮርስ እሷም ትጎዳለች እኔም እጎዳለሁ ግን አንዳንዴ ልብ ብለህ ማስታስተውል የተለያየ የየራስህ መንገድ እንዳለ ታውቃለህ ይህ ማለት ጃኒ ጎዶሎ ነች ወይም ደግሞ አዶናይ ሙሉ ነው ወይም ደግሞ አዶናይ ጎዶሎ ነው ጃኒ ሙሉ ነች ማለት አይደለም ሁላችንም ሰው ነን የራሳችን እግዚአብሔር የሰጠን መንገድ አለና ማስተዋልን ይጠይቃል እንደዚህ አይነት ውሳኔ ለመወሰን ተረዳችሁኝ ማስተዋልን ይጠይቃል እግዚአብሔር ያለበት መከባበር ያለበት ማሰብና ትልቅነት ያለበት መለያየት ነው የተለያየ ነው እኔና ጃኒ أنا جانن مثل لاينا فتينا يكونن وإذا قد أنه هنا يكونن أنا نسان سفر على من قدي خلتينا من قدنا استفر علي خلتينا دويل نحسينا من قدنا لما استفر علي 5 خوانا مسستوعدنا إنبر ببأسي ويبزت اللي أخونا هاتي يكونن زبالة دما أنا قولي للني ويسا قولي له سلزل لوا يكونن خلتينا حسينا من قدنا ببينو سلزخوانا بس معنا تفر علينا إزو زلو بتودك يونا نقر بيقات مات እኔም ብትጽፍልኝ እኔ ወደ እኔ ብትመጣ እኔም ማግዛት ሰው ነኝ እኔም እንደዛው ማለት ነው ተረዳችሁኝ እንደለመዳችሁት በመካሰስና በመወዳደቅ ምን ሰው አይደለሁኝም እንደ አብዛኛው አስተዳደግ ማለት ነው خمّا زعت أسب نعاهو دقات الاستفال خواص سواء نعكتو دقني أيكونن نتحساسو أنا خم يحسن صباحون تقيموا وان تمتعت النزقبل عصبية يزول زلو أولا خينا حق زاريد إيه أنا ونزخانة تقام تقاتي بالناس ساونكم كم تحق زاني فلوت أيو نفزحتو يسبي أوي حاجة يكونن يزول زلو جاني سيقابوا يتشالو I think هون تلايتوال ملكتو قمت يميهونو عبرو بالو ساعت بالناقرنو سلازي عرات لجنو متولدوت اجزابيهر لاقل قلوتي يفلقال إذا باستر زدما أنا أدوناي 4 قوليهم كتولدو زقابيهر لاقل قلوتي دليك أيو كتمرعو فتقرر إن يزول زلو برأيس كتمرعو 4 قوليهم كتولدو رئيية حج بحدا خوينهم كلو تززارب نيرز نجرزي حاسوديو ويحساو إيمولكم من حججن كل تيما مستوى ساعات يزارب زلو أتمنى أفريقيا باستر أنا حق أنيانا إكزابير نبي يزول أتمنى أفريقيا نبيتات بدعوات تتقمو بوينة تساقد اللي هزو دا علي رأيكم تأخم كنكم بدعوات تتقو كلت يوم صبق لنا يلوم زم هزو خلو لنبر خلت يوم صبق لنا أنا وقلنا ساو قلنا أكوان لا 0-0 خم أيلو ملو
زخانة لحنا ميديا خندي مخن سمعي ما أنا مفلقه አዶናይ እሺ አሁን ልጅቷን ትቷታል ራሷን ሱሳይድ ለማድረግ እንዲስ ሚዲያ ላይ አይመስልም ግን አላት እንደዛ አስበው እየሰራን ያለውና ተመለስ ይላል የሥራው ጌታ እግዚአብሔር አዶናይ አንተ የቤተ ክርስቲያን ፓስተር ነው የምትሆነው ድነ በእግዚአብሔር መንግስት ውስጥ ነው ማይ ይሄ ደግሞ በህይወትክ ላይ ይሆናል ፓስተር አዶናይ ሆነ ማለት ነው ይሆናል ፓስተር አዶናይ ይሆናል አትናደድ አልተናደድኩም አንተም ልክ እንደዚህ ተጠርተክ እኮ ነው የመጣው ይጠራል ሰው አይጠራም አይደለም ግን አይትናደድ ይዝብለ ዘሎ እንት ጋዜጠኛ አይትኮሪ ሆኒ ፓስተር ይዝብለ ዘሎ ዝኮነ ፓስተር አዶናይ ፓስተር አዶናይ ከውን ቲክቶከር ነበረና ፓስተር ቆያ ባሕጢር ግን እንታይ ድዩ ዝወዲ ዘቕርቦም ማሕበራዊ ሚድያ እምፂ ዘቕርቦም ሰባት ዑዳት ኮነይሉ ዲ መኺሩ ዘምፆም ብስሩ ድዮም ከምኡ ዝበሉ ሰባት ዝረኽብዎ ኮይኖም ስማ ዝኾነ ኣነ ይብለኪ ናይ ስር ዓለመይ ንስኽ ትብሊ ካልእ ዓለመይ ኣይ ናይ ስር ዓለመይ ንስኽ ትብሊ ዓለመይ ኩሉ ሓደ ደርፍካ ተበላሸወሉ ዘላ ወይ ረእይዎ ካሊእ ጓና እንዳኽበረካ ማሓዛኻ ደርፍካ ከምዚ ገይሩ ዘበላሸወልካ ታዲያ ትርጉም ምሕዝነት ከምዚ ተላጊፅካሉ ግደፊ ነቢይ እንታይ ድ ዝበሃል ኣምዳማት ዓዲ ይኽበር ዓዲ ይኽበርን እዚኣ ኣስመስባዓ ዝጥ ይኽበርን ኮይናው ናይ ስነ ጥበባዊ ክብረት ኣማረ ግጥምን ዜማን ኣነ ባዕለይ ነይረ ግን በቃ ኣይደለኹን ያ أنا ودات سايدهم قرم تقولوا مالت حان تقول أفكركم ما مالت عبر كلك تتسلى كلك بزي بأخ من برايك اللي بقى موت كتب نيركم تبس مسولكم تايدهم تقولوا تتحانق تقلبت تدلا زي حساويت زالي بقى تقولوا تعنا لكم نجل مريم تعنا قال لكم إنه خمس جير كرتم كيف لكم كاب صراحة مسئلة مقبي كسرح على النمبر كاب أبصرون كوف أنت إلى كم زيت السيفلت جواز وايي سبورت كوي دخام كوي كف سركا وايي وايي قوم يحشكا هذا نجارات سقمات كمان فتحي فيزيكس كونكم يزول صراحة منقص نوارة سكاي أريد أقول لنا جرد ركب منقص يزود صيل جيب حتى يرصعون كم ودي ميك اب تقبر قال لك تفوتو ليت قبر لفت حجي ميك اب كلك هلو سجن ميك اب ولا اخي حسب كاس جس ميك اب طرح حسب لفتني اتفوتنا هو حري اقري زي فوتو ميك اب تقبر قال زي فوتو غير مش عارف اقطعم خوينو زبزح ميك اب تقبر اول دخلت بعين سرح مالت حجي بعيني أبتي بروفان جورف تغدقو كالي لا بعيني ميديا جن خلها جن جدا علو somehow نجراس علو so نزخ خميت حجي أنا ناتي سمعت زقلت لهم مرج أنا نايسب يخبري مرج أي جي مرج ميجر كتاتو كيت كان أقول ميك أب كو سي كيت كان أقول خايت معدنيها سي فلتون ده تاي كوينات كبرولا تراي ميك اب كمان انا زبلو انا بقول كي اب غزاي دي فوتو اب سبيتي اب غلي زي فوتو انا غرفي غلملات تبلات قلنا عايخه ميك اب كو حدا اوان اغدا سلازخونه يمتي طاقم مفلاط يزغدس انت يخدك ماشي بفلطوني هتغبرو بمدفداف تخوينه سو ኤርትራውያን ግን እንታይ ዓመት ጽልየልና ምስ ሕጂ ጣዕሚ ነገር ቀድሚ 3 መዓልቲ ገለ ይኸውን ስኮል ገበርሲ ናይ ዝወድዚ بتاع انترفيو تمصاني اتيكم كسمعات خليكم بحاصل كون تاع يدبل نيرو كلتا سرح قريبو نيرو سريح نيرو اتن كلتا سرح كا بفلاش جيران كم تزرغحا كم تسرقو بحاصيرو لعلي كباب فرق مليون دخون كاوصايتات كم دوصالن وناي فاميلي ገንዘቡና او خم دنبره يقداس 10 ميتاويت كمان ديكون راي كم داتو خفتي سرح يدزارم نيرو بدحريونا بيتيب كم تزرغحا زي فقادو لعلي مليون فيو كا خم درخبتا تسرحناتو ولا حنتو من كأو خبري أتوه أبناء توب شو كم تزاربه تستوب بودي قلت بهالودهم تزاربه جن دشعو كونتاكت يجر واتساب قدام بدحريو جن بعلاقات فلد عيناتو إجنور تجارو بحد سيرو حجي خأزار ولا له بدحريو سكول جبر ناجر ما عندهم بقى سبات تحابي بروفيشنال تحابي كاميرات يوم تسيلهم قلملا كم زرقحوا أبتفل عليه بلاتفورمز قلا بسنك زخاء دامج كم تجورو يزارب نيرو بدحريو خا نايزا في بيان بامنات كم سراحه كل جيزه كنزبها اخم داي توهبات قرم رخات الزاره بيع سلسله فيديوز بحان سعري بحرب عتيهم
إذا نداجر منه خلوه حجز أنا شوي جلها تقدم حجز أنت حاسس إني قدام النت نحن حدنا هم دك زيجا أو شيء إريترا هنا بسدد دلنا كنا السرقة كلنا سبنا من تاي سرقة يقولونها قبلنيا أتي السرقة دلوا سبنا صق دبل ندحر كوين ويت قابنا يجنزب على وإيش يقرأ وشيء السنة في دبل أنا أوش تهاجر دلوا حجيك خصص خالي دبل أمنا تعلن مخنياتوس قدايزنا من قتي كنا أنا من قستي كنا أنا حجر كنا أنا أول قصاص الهون من قست محجز ويلي أمن أتى ما بسدد دلوا خاء ولا تم سرقتي أي فلوت أمنا تجمع عندهم نتهم يوتيوب شانلز ديو قلنا ملاتهم زرق حوار لو ناتو كونتنت بحقق حتى مخليس قاعد سوليشت قالهم أنت هاي متسخ أمر أنا يو ميبي خاء تعيد أبغى أنت رخيبون تسعيرو كحساون مبلع عن يروخون ميبي محجزون نتي تأشم دخونا رخص شفنا له نايبي بيانك حدا نمتى بأمنا السريحة أي ترد أنا بأمنا السرح دبها للودي بحقه ومن قد نمتى تجور كله سرحة أي فلتني أي ترد أنا جن ولا تكبره الستيل ده مالسي كم غير والو كحيد والو واقع كحدته خاب بحق مسحزته مرخبني يريد يأمن أبزع عدسكم بزح جزء قاتل يحق حوزوام يقطع يوم كان نص يوم كان مجمر هذا قطعه أسخن السو nothing happened إذا أنا شويت حجي مسرع حجي قرمني أنا من تاي ملو حوات تسرق نيرة ولا خلاص كيسرقون نيرة من حق نزارب ولا حنت معطها أكشن يتوصلن أتوم أنكو فاميلي إثرايان فاميلي أكشن توصلوا نا أبراهام فورك يوم بالتعمية هذا النقم أدماير دقبرم مخنياتو برهات ني حوم برهات ني ودهم سبكت قطع يفقدون سو أدماير دقبرم بحق قوصل حياته أتوم قالوا أدقن ما نمسك سرق قالوا nothing happens سلازس أيكونن أزي دولو درفتاسي ولا خالق كمان تهاجر كمان كي بحقوق واسك تفرح جبا كم مخنياتو إذا خلوا ندقات ما خلوا ولا حنتي أكشن ده وصل كوينو صعبين لحد يرخبوا خينهم ناي جدا كم عينة تردي كتريمة بعيد رابعاً دخلنا درف دس بالو مسدهم كأقرب واقع أنا جدا يو أكشن يلا ولا في كومنتري إنيرة اختصوا دبل ولا حنتي رأهم كل سب ريبورت جبروا بنير ريبورتر تكبرني أو نفعلت إنا أي تكبرني ورا أنت تجيرها أستيل تأتاونا بآياتيو مين وائل حتى خسي ساجن حدا تجنزب تأتاوي نافت فاميلي ملص كل تحجزوا خنام مالك كل ده كحساون كبر عيوخ اليوم which is legal and كيكبوا أميو سلسته أتغ بدحري أم دمز والسرق تخسرق اللي يدلوا بسبب أنت كم دمز أم سرفت وأقرب من إلى من كوبيهم أنا حركة من سقط بالكوين كاجن كله تهزب بعالم دلوا ينع عكام وكله تتبابك دخان أنا أذا البحر نجار كم ناتهم جرام كقربوا منهم عقم دلوا كاللي عليه خاف اللي طول يوم برهات كان لاقوت يوم سلازي بعلى خاهم مسكع تقبل دلها نسبيهم كاتخصوا لمن تيسرق الله خان سايب هاللي سرق عنديو نصها جن ده تزرقة في الشخص تبلا لها ويك أصيل كحركة تزارب كتحلفهم الحر هاللي خاسي قالوا إنك مسكايو تتصور يترك بلي دخل لازم مسحق جدا لنا ركب بزي قد استوطانا بزي قد سعد مينا بليز نما حيشو برهات ما عين الله قد سمعنا برهات إحوات ناس كتصوت سقينا عين رأى بروح معلتي ነገር እዚ ኣብ ብዙሓት ስነ-ጥበበኛታት ብፍላይ ድማ ናይ ቋንቋ ትግርኛ ኤርትራውያን ተፈጢሙ ንሪኤና ንሕና ብተደጋጋሚ መብዛሕትና ብዛዕባ ናይ ሓጎስ ዝድኒኖ ፊልምታት ክንደይ ዝኣኽሉ እዮም ኣብቲ ስነ ስርዓት ተኣኪቦም ሓደ ቻናል ተቐሚጦም ዘለዉ ንፈልጦ ነገራት ኣሎ ዋላ ካብ ናይ ኣብርሃም ኣፈወርቂ ወፃኢ ናይ ኔማ ነዋርያ ደርፍታተው ከመይ ዓይነት ቻናላት እዮም ዝርከቡ እስኹም ሓበሬታ ዘይክህልወኩም ይኽእል እዩ ማንም ዩቲዩበር ግን ይፈልጦ እዩ ተዳዋርዮም እዮም ተሪፎም ዘለዉ ተዳዋርዮም ከዓ እቶም ቻናላት ገንዘብ ዝሰርሕሉ ዘለዉ ከይመስለኩም ኣዝዮም ውሕዳት ቻናላት ጥራይ እዮም ገንዘብ ዝሰርሕሉ ዘለዉ መብዛሕትኡ ቻናል ሞኒታይዜሽኑ ገንዘብ ዝስርሐሉ ናይ ዩቲዩብ ገሊኡ ስለዘደነቆ ጥራሕ እዩ ዝእትዎ ስለዘደነቆ ቅድሚ 11 ዓመታት እትይዎ ፀኒሑ ካብ ኮፒራይት ረጂስተር ኣግቢርዎ እዩ ናይ መን ምዃኑ ቻናል ይፍለጥን ብዝኾነ ኢሜል ተኸፊቱ ይጀሚሩ ዘሎ ብድሕሪኡ ከዓ እኮ ሰብ ስለዘይመፀ ትደርፍቲ ንዩቲዩብ ኣፍሊጡ ናብ ሓደ እኮ ዓቕም ዝረኸበ ሰብ የለን ናይ ብዙሓት ስነ-ጥበባውያን ካብ ናይ ኣብርሃም ኣፈወርቂ ወፃኢ ናይ ሄለን መለስና ናይ ኣብርሃም ኣፈወርቂ ኣነ ናይ ቋንቋ ትግርኛ ብስነ ስርዓት ዝተኣከበ ናይ ስራሕቲ ብፍላይ ዞም ናይ ቀደም ስራሕቲ ርአ ይፈልጥን በዚ ምክንያት እዚ ከዓ ትጥቀመሉ ሰብ ፌሪዙ ካ ተጠቂሙ እንድሕር ሰሪሑ ትገንዘብ ዝረኽቦ ሰብ ካሊእ እዩ ባዕልቱ ስነ-ጥበባዊ ዝረኽቦ ከይመስለኩም ኣናሱ ስለንፈልጥ ኢና ደጋጊምና ነግረኩም ዘለና ፌሪዝ ተጠቂሙ ተሰሪሕሉ እቲ ቻናል ትዘእትዎ እዩ ዝረኽቦ ትቕርሺ ሰብ መን እዩ ዝፍለጥ ነገር የለን ምክንያቱ ዩቲዩብ ቻናል ሽም እምበር እቲ ኢሜል መን ከም ዝብል ትሰብ መን ምዃኑ የርእየካ ዞም ብዘይ ገጾም ናይ ካልኦት እንዳሰርቑ ዘእትዉ ቻናላት ድማ ንብዙሓት ዓመታት ከምኡ እንዳተጠቐሙ እዮም ፀኒሖም እዚ ነገር ዝለውጡ ክግበረሉ ኣለዎ ሕጂ እውን ስነ-ጥበባውያን እንተሃልዮም ደርፍታቶም ዘይተኣከበ ንነብራ ራእስማን ሞኪሮም ወለው አይ ቲንክ ይመስለኒ ኣብ ዩቲዩብ ክእክዎም ደርፍታቶም ናይ ባዕሉ መስርሕ ኣለዎ በቲ መስርሕ ጌርካ ድማ ምስ ዩቲዩብ ተደራሪብካ
وانا نايتي نبرت نسخم خان كافليت كأرجعيس كا زكاء النجاري ولا ستيل ولا تعرف دونس زكاء النجاري هو كل سنة بصراحة كبي خليو كافتم قالوا تشانلاتون ملو نخدم سس كجبر سلزكاء نخيل لك جبري كاليو نعبرهم أفورك لرفتات كدمي 10 عمتات أو كل أمتواتات ينوم نيرم كلاتنا نفلتنا بدحريجين كفر تسريح اللوم نتدر في الخون كفر حج بمليونات لأكل فيوات ورحاوي بزح زبها لشحات دولارات أتاوتات نفتم وانا سدرايتنا يدي تنتواو يوم زاتو زلو بزخنا نجار ذخميتي بارات نحنا ونتوم وننتي نايس نتوم صراحة توم حواريت أخنهم ندلي وفي الليل ما نايفر سيستم يناس مايناس قوم غير الله يناس مايناس نا يناس مايناس فيديو تتقيمكا قدن كافتا فيديوها نعو تخفل قرشي الله اتاولو الله مخني تو ملي وي بسنه سرعه تزملا نغارات ريفين شيرينج يزلكا كوبي رايت يكون انزل شير يزل حجز يم دي تردو ناي تغرنيا سنه انا دي تردو نغار ني ناس رخيومون زي نغار حغزوم كغوري خول يوم مي بسو تغيرو وي ماناجر تغيرو يا وسط يترازلو نحركو يلو مسيوناس بايناس تنغر كمي كان دقيقه اكو تطقمنا ناي ناس مايناسس تانا انا تبلنا ريفين شيرينج ياتبل تا ارشي تمقل مخانا تا دقيقه ترايا يا تايتيب نو على تنغرنا وجز نخلا هاي حقسا كما تيغي حجي انت زرحوا لسوون صبق عدليو نتي اونر ونتفطر نايت سنطون صبق عدليو واي حوي ميري الحمد سلام دي ميري نفس سدتي خيد الله تشاكو لك يا بزي نمتى سدت هذا ما هنقبر قوسينا حجر عمان كمل سن انت حاسب كو دديخه سدتكو خندي شجر مكراني زلو هذا ما هنقبر تسفاقو علينا تغزيت ريالك سدت حاش وجه لك نو تسفا ما تقرص يبلك صباحكو خلق معلتي وي صح هذا حمس لكنني زنا تلاقى اي زخزل لنا سدت ويس عبيديني واحده هذا اخ عبدين بر تقرنتاتكو اي نيبو خانبرسي مسماما جمجا اللي يلوك حبرلي كم زغلص لي حتى طيقو افصح غوربيت كبيلاجو بيلاجي خيركا مسماما جمجا نايغزا بلان كباخاين زبل يسون صبو حبرتا مستقبلكو فتا نا بيلاجو امرحو بيلاجو مساتخو لذا نما مجمجا صحبر لي اتي ماما جمجا خمي سلام سلام نبالمو ناي مسحب جا نا علال صوتا بونا فيحنا لي أنا نكيل وتواصل أجهز بحال كابتجرا يمتى بحق ديو نبرتنا يبون ساخلو على ماما جمجان فلكون ودي بيت فيها خيرا بخين حزينا نبرتي كم زهواني عبي تسفاجيرا نبرتي كباني لجن كم زي أبتجرا أدنى سب نبرتنا تقتله بنبرتي بزح نقاط فوق بيت فري لا تمر على السجن وأنا أبي تجري نبرتي مسحوان تجري even نايبيكا بايبوك نير أرش وكنا زي كا أي مكان يومني معركة إتراوت أفتكر زلا وزيرو رهين أمرأت بهال رهين حوس بهال كذا على تواحد ساعة كذا فلان مصاباني حمدي بحق نبرتنا يبوي بناني بتأرشخه وكلنا اللي تفقد الليزي كما جيرات وحساسي تأرشخت يعني هذه إن إترا بانش إلى بحناي كجرم كيلو مستقبل كجن تعمل بحوسه يسيل زغرمه كمالتي تناي بوي نبرت طقلا لا مالتي الزغرم مالتي ابعمت زي صحانوغو ودك مصيو حفتم مصيا بزبل اب حد نبرت طرنيفهم بحق ديم نبرت يبوم يله بزغرم نبرتي كون خيل او غزا غلملون او صنيحك او صنيحني بقى نبرتي بسنه ساعات زغرم مالتي نبينا بحد استر فيلم نبون نبرتي كون خيل زغرم انا اترابان تزارب كسايودا عند فصل لك ولعنهم تأمينتهم لقى بزجرمي لقى بتعمل أبي حاجة صعبة زمادة بكاتلو سموه تلو أنا بتعمل زجرمني كم تي 5 كيلو تسموه تلو تي مدرخ أزي 5 كيلو مدني قبل بيازل لهم يحواتنا حجز متأتنا حبريت الله بحفشة استفلا لهم يحواتنا استفلا لي حبريتا نزوم حواتنا قد يخلي زبونكم ثم حلال فلنا ذلكم مجمرة خمسجلونكم يدلي كم وقت إلى خاطر مدخت انتهى تبلي حوات حما أزخونا حساب بروباغندا يقبر له مالتيو حما أزخونا حبريتا كم حلال فوق وعيله مالو بفلا يابزنا يمشت كنقتلو ميلاد صباح بقى درخبنا يزوت أبدك زرخبنا يس كنقتلو ينازبل
ሓበሬታታት የመሓላልፉ ለው ኢሎም ነጊሮም ንለው በጃኹም የሕዋት ተጠንቀቑ ካብ ጽባሕ ጀሚርና ስለ ዝብሉ ዘለው ከዓ ብኸምኡ እየ ክትሓድር ዘይደለኽዋ ዛ ሓበሬታ እዚኣ በጃኹም ናብ ኩሉ ከም ትበጽሕ ግበሩ ኣብ ልዕሊኡ እውን ካልእ ሓውና እውን ድሰደለያ መልእኽቲ ነይራ በጃኹም ብሓባር ተጠርኒፍኩም ኣይትውፅኡ ትብል እያ ብሓባር ተጠርኒፍኩም ኣይትውፅኡ በጃኹም ጥንቁቓት ንኹን ጥንቁቓት ኮንኩም መስቱም ኣብ ተዓዲ ዘለው ተመሳሲልኩም ሂዱ ትብል እያ ነይራታ መልእኽቲ ማለት እዩ ስለዚ በጃኹም ብዝተኻእለ መጠን እዛ ዘላትና እዚኣ ሕጂ ዘለና ያ እዋን መሳሲልና ንሕለፋ በጃኹም ይሕዋት ቃንዛ ዘለኹሞ ሽግር ዘለኹሞ እቲ ዘለኹሞ ስቅያት ከንድናትኩም እኮ ተዘይተረዳእናሲ ናይ ብሓቂ ኣብ ከቢድ ኩነታት ከም ዘለኹም ይረዳእና ምክንያቱ ብኡ ዝሓለፍና ስለ ዝኾንና ኩላህና ማለት እዩ ስለዚ ደጊመን ደጋጊመን ኣጆኹም ክብለኩም እየ ዝደሊ እዚ እውን ክሓልፍ እዩ ብዙሕ እዩ ሕሊፍና ማለት እዩ ቅድሚ ሕጂ እውን ብዙሕ ኢና ሓሊፍና ነርና እዚ እውን ክሓልፍ እዩ ኣጆኹም ይሕዋተይ ጥንቀቕ በሉ ግን ከምዚ ዓይነት ሓበሬታት ከዓ ንወሃሃብ ሕጂ እውን ደጊመን ደጋጊመን ነዞም ሓበሬታት ወሃሃቡ ዘለኹም ምሳና ብጣዕሚ እየ ዘመዝግን በጃኹም ይሕዋት ግን ሓንቲ ቪድዮ ብዓረብ ዝሰራሕኽዋላ ንሳ በጃኹም ሪፖስት ግበርዋ ላይክ ኮፕሊንክ ግበርዋ ፋቮሬት ግበርዋ ማለት እዩ ናብኣ ኸይድኩም በጃኹም ኣብዚ ናሃለትኩም ናብ ልብያ ከተምርሑ እተሓስቡ ዘለኹም ሰባት እዛ ቪድዮ እዚኣ ንዓኻትኩም እያ ተኸታተልዋ ናብ ልብያ ከም ምርሕ ዝሓሰበ ዘመድ ቤተሰብ ተልኩም እውን እዛ ቪድዮ እዚኣ ሸር ግበርሉ ወሳኒት ስለ ዝኾነት ማለት እዩ ኣብዚ ህዚ ሰዓት ልብያ ዘለዎ ኩነታት ክነግረኩም እቲ ሓቂ እቲ ሪያሊቲ ማለት እዩ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሓውና ኣብ ልብያ እዩ ዘሎ ስለዚ ከምዚ ክብለው ኮሜንት ጽሒፍ ኣሎ أحسن ربي لا ترجم أخنا وراكم ذا كمين بسلام تأي جمير زحونا قبل بياخم زلون يقال له عوي يقفل لا يقول له سلازي أفريقياويان بمولنا نقفف لنا زبد ملأغتيو إثيوبياويان إيرتراويان تجارو ما نمدمس زخونم يلن سلازوزي نقولاتكم أوردي دمس نخدكونو ويك عدمس نخدكونوميو ملأغت زم حلال فزل مالتيو بمقصالك عالم ليبيا حسب سوتليو أوردي ونعوي ملأغتي مسلني أو زهد ساعات أو ليبيا خوزي وصا مالتي بوشت زمت أن بوديتات كم زفلت أو ليبيا زل ما نمدمسي زخونه يلن مالتي قبيت سبع عصم سجا وصاي مغنياتو سلاز بزح لا أقول خيط سلاز بزح مالتي أنا بتعاقمي أوردي دمس خوون تزي كوينة أواصل لي لا ليبيا زخده شرقير إيفلت مالتي مغنياتو كاو تقومو قدعاتو سلاز بزح مالتي سلازي نايكال أتون كمو سلازي زم حواتنا دمس نخونم لا أتمر حساباتون إذا نجر ذي أفلتكم ولا تكدو دي خدكاريو أوردي تردوا مالتيو لا كل شرق وروا يغني لي بزعوا هذا اللي بيعتفتر ذل نجر عزيز ذرا وزخونة حماقات حذ ميدهات يدرج هذا ندفلت قوة مسوات حبرت هذه الله يخوين سلازة خانا إنا نحنا وناخذ بزنامات إنا ذلنا بتعمل حزنة كان جرجن ستيل ولا بزعوا اللي بيع حماق خبز الزر ونوح وانجيري ستيل قلنا أزخيد من اسم هلاوي يوه استري وذلهم شويت مزجو هم حوارا ميديا قد حفظت تحفيو ثمال تفتيرو ذنورا نجر كلات نارينا ينا خمسي لأرمات حفاظ الله سلام كمي كنيكم أدنقتن فتوتن سنة بفلايكا موسيقى تقرينيا حفتهم دوزاويد شويت مزجوية بقدامنت أب كربا أوان أب زرق حوا والله زر استا سرحي نزر أخمني فقرن تقبالنتن كم أون موياوي رئيتوتات كمسجني فتو نلو مجن أم حراوي مرة خفتات بزعبا بناي قديم سنة أبنيا نفسيهر الأمين عبد اللطيف سلام كبلكي زر استادر في تأساسيرو قال أحوات انت بفلاتهم وي مسيلوهم شويت وانا اتادر في أمثيلة تزاريوا زبل جوجي حابريتا يزرقحو سلازلو سب حقي كي مسلو مبرهي مهاب أقداسي خوينو رخيبا يلخون اتي أب ألمو تيوب كاب زكايد وقال متأيق تقوريسو استوسد أبن سنة أدمي قدمي 14 عامتات يسمرلكي تبل فلاميتي ألبوم صريحة أبتا ألبوم لما سلام كبلكي تبل فتوتي درفي أبونا الأمين دقيمة ريميكس جيرا يعني را ولو كابت وان زنبرة كونتات نوانو فقاد أقامي نوانو فقاد مهابات أقامي تنبرة كمزي أب تحت زلو سألقن قبو أفلطو هيبئية هاري ري من ديلي تبل نايسنة تبنيا تارقة تسفاهيوت سريقة زبلون استفلاليو سبات أب سوشال ميديا كدقاقموت عزيبا انتو نجن هاري ري من ديلي أقديمة نأيانا سنة تبنيا تارقة دويلة أفكيديون مسرح خوادما سديدلون فتيوان أيوم سلاز خبراتن كبرانن أفكارتي سنة أب تقرنيا أو قطعلي بناتي
مبقلاوي أورجينال سنة طبابي فرياتات كتصبيني እናተላበኹ በዛ አጋጣሚ እቶም ሙዚቃ ትግርኛ ክብ ኢሉ ንኽሰማዕ ዘመን ዘይቀይሮም ስራሓት አፍሪዮም ዝገደፉልና አያታትና ስነ ጥበበኛታት ዘለን ክብርን ምስጋናን ክገልጽ ፈቱ ያላ ዘላ እዚ ነገር እዚ ምስትዕዚ ተፈጢሩ ዘሎ አዛራው ኮይኑ ዘሎ ጉዳያት ተታሒዝ ያደርግ ሓተ ዘላ ቅድሚ 14 ዓመት ዝተደረፈ ደርፍታት ዋላ እኳ ተኾነ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት ግን ከም ሓድሽ እዩ ተላዒሉ ዳንኤል ወዲ መምህር ንእሽተይ ነገራት ክይስ ምስ ጀመረ ምስኡ ተታሒዙ ዛ ሰብ እዚ ኣብዚ ሓቶ ዝብል ሓሳባት እዩ ክወሃብ ቀንዩ ስለዚ በዝሕ ሓሳቦም ከም ትርእይዎ ዘለኹም ናይ ባዕለይ ብዝኾኑ ብዝብል እያ ከም ትምለስ ተዛሪባ ዘላ ብዙሓት ሰባት ድማ እቲ ናይ ባዕልኽ ንፁር ዝኾነ ደርፍታት ሒዝ ክምፅኢ ናይ ካሊእ ከይተሓውስሉ ዝብሉ ሓሳብ እዮም ዝህብዋ ዘለው ሪሚክስ ኢላ ፅሒፈሉ ነይረ እየ ኣብቲ ዝሓለፈ ኣብቲ ናይ ኣልበም ከቨር ናይ መን ምዃኑ እውን ፅሒፈ ነይረ እያ እውን ትብል ዘላ ብተወሳኺ እዚ ነገር እዚ ከዓ ኣዛራዊ ክኸውን ክኢሉ ዘሎ እቲ ናይ ቀደም ኣልበም መሸፈኒኡ ናይቲ ኣልበም ካሴት እውን ብቐሊሉ ክርከብ ይኽእል ስለ ዘይነበረ ንሳ ግን እንታይ ገይራ ዘላ ኣብዚ ሕዚ ሰዓት እቲ ናይቲ ኣልበም መሸፈኒ ትከበር ፎቶኡ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ገፃ ለጢፋቶላ ከምዚ እዩ ነይሩ ረእይዎ ኢላ ማለት እዩ ንሱ ከዓ ብዙሕ ሰብ ሓሳብ ዝህበሉ ዘሎ ዛራዊ ኮይኑ ዘለውን ንምንታይ ድሕሪ 14 ዓመት ከዚ ነገር ዝኸም ሓድሽ ተላዒሉ ንዝብል ነገር ድማ ኣብ ቀረባ ግዜ ዝገበረቶ ቅድሚ ኣዋርሕ ዝገበረቶ ቃለ መሕተት ስለ ዝነበረ እዩ ብተወሳኺ እውን ሕጂ ዳንኤል ወዲ መምህር ከም ሓድሽ ናታ ቪድዮ ገይሩ መደብ ሰሪሑ ስለ ዝነበረ እዩ ዝትርእይዎ ዘለኹም ድምፂ ድማ ብታሕሳስ 17/2014 ዝተቐድሐ ድምፂ እዩ ናይ ታረቀ ምናልባት ታረቀ እንታይ ክትብል ትኽእል ተራኺብኩም ኣለኹም እንታይ ሪኡ ዘለካ ኦኬ ተወሊና ምናልባት ሕጂ ከምዚ ብኻልእ መልክዕ ኣቀራርባ ከይመስል መታን ካብ መጠን ላዕሊ ፈትያ ቦለት ብምፍታዊ ጀሚርያ ታዘረባ እምበር ከምዚ ታሽሙኻ ከይትመስል ዓይሱ ጓለ እያ ሕጂ ከምዚ ናተይ ወሲድ እሞ ገለ ዝዛረብ ዘሎ ከይመስል መታን ደረቅ ክኾን ኣይደለኹን ኣነ ማለት ብፅቡቅ ጀሚርያ ሕጁም ብፅቡቅ እየ ክዛረብ ደልየ ትደራርፍኣ ዋላ ተቕላፀ ቦኖስ ዋላ ካባ ካብ ናተይ ንላዕሊ እያ ትስሕበኒ ብትናታ ማለት እዩ ብጣዕሚ እየ ፈትያ ሕጂ ናይ ባሕቂ ሕጉስ ኢለሲ ምልእቲ ደይ ምድራፍኣ ቁሩብ ቀረ ኢልሃል ማለት እዩ እንታይ ንምባልየ ክልተ ነገራት እዮም ሕጂ ክትሓስቦም ዘለካ ኣብዚ ደርፊ ናይ ደረፍ ክትደክም ከለካ ክልተ ነገራት እዮም ዘድልዩኻ እቲ ሓደ ነቲ ደራፋይ ብዝከኣል መጠን ረኺብካ መፍቃዱ ካልኣይ እቲ ደርፊ ብዝከኣል መጠን ከዓ ብምሉእ ክትደርፎ ምፍታን ሳልሰይቲ እውን ኣላ ናትካ መምሕያሽ ክትገብረሉ ክትበል ከዓ ዝበለፀ እዩ ምክንያቱ ከምቲ ደለዎ ኩሉ ግዜ ክትገብሮ ኣይትኽእልን ኢኻ ክመሓይ ስለ ዘሎ በቢሰበኑ ሕጂ ነታ ፈጠራኻ ትውስኸሉ ድረስ ኣኾነሉ ሽም ናይቲ ደራፋይ ኣብኡ ክተቕሶ ክትከል ኣለ እግረ መንገደይ ከምዚ ምክሪ ናይ ሓዊን ኣቦ ክባል ስለ ዘለኹ እምበር እውነት ከምዚ ተኻሲሶም ዝቐርቡ ናተያ እዚኣ ከምዚኣ ጌርትያ ንምባል ክትከውን ከኣይደለኹን እዚኣ ክትፍለጠለይ ኣለዋ ዝያዳ ግን ከዝነቓን ካባይ ሓገዝ ዝሕርቲ ዘሎ ኮይና ከዓ ክሕግዛ ከም ዝኽእል ጥራያ ክገልፀላ ዝኽእል ብጣዕሚ እየ ዘድንቃ ፅቡቅ እዩ ታረቀ ተስፋ ሂወት ናብ ሸዊት ቅድሚ መሕላፈይ ሕጂ ኣብታ ዜማ ኣብታ ድርብ ኣብ ዋንነታ ዘለካ እምነት ማዕረ ክንደይ እዩ እዋ እንታይ ሕጂ እታ ደርፊ ባህላዊት እንድያ ብምልእታ ባህላዊት እያ እተን ኣብኡ ዘለዋ ብምልአን ግን ባዕለይ ድማ ሓሽ ኮነን ስፔሻል እዛ ድርብ እዚኣ ግጥማን ዜማን ነት እያ እዛ ድርባ እዚኣ ሕጂ ንዋንነት ግን ኣይኮንኩን ኣነ ዝዛረብ ዘለኹ ባህላዊ ኣነ ድማ ሓሽኮ ኣብኡ ኣሎ ትድርብ ዘሎ ግን ሕጂ ናተይ ግጥምን ናተይ ዜማን እዩ ዋላ እቲ ዜማውን ናተይ ቅድሚ ዘሎ ባህላዊ ዜማታት እዩ ኣብኡ እናተይ ብብዙሕ ፈጠራታት ኣለዎ ግን ትድርብ ባዕለይ ዝስራሕ ኩል ድርብ ኣብ ዝኾነ ባህላዊ ድርብ እታ ድርብቲ እያ የለን ግጥማን ዜማን ክሳብ ክንደይ ሓላዊትካ እያ ቅድሚኡ ከንታይ ነይራ እታ ድርብ ናተይ እንድያ እታ ድርብ ባዕለይ ለቀብኩዋ እያ እቲ ደርፊ ግን ባህላዊ እዩ እቲ ቅድሚ ዘሎ ትንፅል እሱ ባህላዊ እሱ ኣዝማቹ ከማን ወለሎ ሸናዕበለለይ ዕዳተሎ ባዕለይ ሕመሎ ድብል እሱ ከማን ናተይ ግጥሚ እዩ ግን ምስ ባህላዊ ኣጣሚረ ስራሕክዎ ኣብቲ ሲድ እንድሕሪኢኻ ኮንካ ደርፊ ኣብ ሓጎታትን እናሓጎታትን ኢሉ የቕሪብ የለ ሕጂ ዋላ ኣብዚ እውን ኣብዚ ካልእ ሰብ ወሲኹ ዝደርፎ ከማን ኩሉ ግዜ እንታይ ክገብሮ ኣለዎ እንተዳ ባህላዊ ኮይኑ ባህሊ ኣቦታትን ባህሊ እነታትን ኢሉ ከቕርቦካ ይግባእ ማለት ኣነ ከምኡ ገይረ ቀሪበ ኣለኹ ሕራ ናብ ሸዊት መዝገቦ ሸዊት ሕጂ ከመይ ዝበለ ርድኢት ወይ ተገንዝቦ እዩ ዘለኪ እዛ ድርፊ እዚኣ ዜማ እዚኣ ብፍላይ ኣብቲ ድርብ ክትቅበል እያ ከለኺ ሕጂ ክልተ ነገር እዩ ሓደ በቲ ዜማ ሓደ ከዓ በቲ ግጥሚ እውን ታረቀ ልዒሉ ዘሎ ሓራይ ኣነ ታረቀ ማለት ብጣዕሚ ዘኽብሮ ዓብዪ ኣርቲስት እዩ ብጣዕሚ ዘድንቆ ማለት እዩ ብጣዕሚ እንዳሰማዕኽዎ ዝዓበኹ ደርፍታት እዩ
ሙዚቃው ስለዝፈትዎ ማለት እዩ ግን ኣነ ሕጂ እቲ ባህላዊ መጨረሻ ዘላ ናይ ካብ ብዙሕ ግዜ ቶም ዜማታት ሕዝን ሰርሖም ዘለና ቶም ናይ ህዝቢ ዝኾኑ ደርፍታት እዮም ናይ ቀደም ናይ ህዝቢ ነበሩ እሞ ክትሰርሖም ከለኻ ከዓ ብናይ ባዕልኻ ክስታይ ቢልካ ትሰርሖም ማለት እዩ ኣነ ሕጂ ብናይ ህዝቢ ክስታይ ገይረ ማለት ዜማስ ነበረ እዩ ኣንደርስታንድ ከም ዝገብሮ ንዓይ ማለት እዩ እና ናይ ህዝቢ ደርፊ ከዓ ኩሉ መብዛሕትኡ ግዜ ሕጂ ቶም ናይ ቀደም ህዝቢ ዝኾኑ ደርፍታት ናይ ምፍላጥ ስራሕ እዩ ዘሎ ስለዚ ንዑ ከዓ ሪሚክስ ገይረዮ እቲ ናይ መወዳእታ ስለዝፈትኸዋ ማለት እዩ ኣነ ብዛ ዓይኒ እዚ እየ ዝርድኦ ሰላም ክብለካ ሰላም ፍቐደለይ ሸዊታ እዛ ቆልዓ ፀላእ ገይራላ እዚ ደርፊ ካብ ዝወፅእ 14 ዓመት ገይሩሎ ኣብቲ ግዜ እቲ ከዓ ከም እትሪእዎ ዘለኹም ኣብቲ ኣልቡም ግጥሚ ዜማ ኣልኣሚን ዓብደለጥፍ ኢላ ለጢፋቶ ኣላ እንታይ ዳ ኣብ ግንባርና ክትልጥፎ ደሊኹም ሕጂ ቅድሚ 14 ዓመት ድወፀ ደርፊ ሕጂ ከም ሓድሽ ከም ዝወፀ ጌርካ ምዝራቡስ እንታይ ኣድሊ ካልኣይ እዚ ኢንተርቪው ድገበረቶ ከዓ ቅድሚ ዓመት ዝገበረቶ ኢንተርቪው ሕጂ ፍቲ ኢንተርቪው ቅድሚ 14 ዓመት ሎንግ ታይም ኢላት ደረፍኪ ደርፍሲ ኣየነይቲ ደስ ትብለኪ ኣነ ዘመናዊ ደርፊ ስለ ዝፈቱ እዛ ሰላም ትብለኪ ሰላም ብጣዕሚ እየ ዝፈትዋ ኢላ መሊሳ ኣብ ምንታይ ዘሎ ጌጋ ሳበይ ዘሎ ቅድሚ ዓመት ዝተገብረ ኢንተርቪው ሎሚ ከም ዝተገብረ ትማሊ ጌርና ነቕርቦ ዘለና ስንምንታይ ዳትስ ዋይ ፀላእ ጌራ ዝብል ዘሎ ሕራይ ዝተጋገየ ዝመሰሎስ ሕራይ ኣነ ንባዕለይ መሲልኒ ነይሩ ትደርፊ ሕጂ ድወፀ እቲ ኢንተርቪው ከዓ ነዚ ደርፊ ኣድቨርታይዝ ኢላ ሕጂ ሎማዓንቲ ዝገበረቶ ከምኡ ጌርኩም ኢኹም ተቕርብዎ ነይርኩም ዋይ ዝናይ ሸዊት መዝጎ ከምቲ ዝብሎ ዘሎ እዩ ኩሉ ተሓቂ ዝበሃል ዘሎ ነገር ኣብ ቀረባ ግዜ እቲ ህየሳ ከም ሓድሽ ምዝርግሑ ክኾን ይኽእል እዩ ነገር ዘዛራዊ ገይርዎ ዘሎ ዝኾነ ግን እንታይ ደይ ዝሓስብ ዘለኹ ሸዊት ኣብቲ ናይ ቀደም ናይ ኣልበማ መሸፈኒ ናይ ቀደም ደርፍታት ብከምዚኦም ዝርግሑ ነይሮም ብካሴት መልክዕ ትሽምእትያቶ እንተይ ነይራ እቲ ደርፊ ምድራፋ ንምንታይ ናይ ባዕላ ነገር ኣብ ኣልበማ ሒዛ ዘይትመፅእ ዝብል ሓደ ርእስቲ ኮይኑ ከም መዛረብ ዛዕባ ኮይኑ ክቕፅል ይኽእል እዩ ፍቓዲ ሓተተትን ዝብል ነገር ግን መልሲ ተዋሂብዎ ኣሎ ካብኡ ዝሓውና ዝዛረበሉ ዘሎ መልክዑ እና ቅርፁ ድማ ፅቡቕ መልክዕን ቅርፅን ዝሓዘ ነገር እዩ ኣብ መንጎ እቶም ክልተ ብስልኪ ተራኺቦም ዝዛረቡ ነበሩ ስነ ጥበባውያን ንሳ ተራኺባ ኣላ ኣራኺቦም ዋ ዝዛረቡ ኣለዉ ኣነ ከምኡ የተረዳእኽዎን ኢላ ኣላ ዝኾነ እንታይ እየ ዝርዳእ ዘለኹ ግን ናብ ናይ ሸዊት ጉዳይ ምስ ነገር ዝተተሓሒዙ ሸዊት ቅድሚ ሕዚ እውን ክሲ ቀሪብዋ ነይሩ እዩ እቲ ክሲ ዝቐረባ ምስ ደርፊ ተተሓሒዙ ኣይኮነን ዋላ ደርፊ ደጋጊማ ትድረፍ ናታ ናይ ቀደም ኣፍቃሪኣ በዓል ገዝኣ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ መፅኡ ምግቢ ትበልዕ ተላ ጢዓይ ትበልዕን ምግቢ ትበልዕ ተላ ተንጠብጥብ እያ ከም ቆልዓ ሕማም ሓሚም መገዲፋት ንክሒዳትን ዝብል ሓሳባት ሂቡ ነይሩ ንነገር ዝምስኡ ተተሓሒዙ ዝመፀ ዶ ክኸውን ይኽእል ሕጂ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ፀላእ ጌራላ ዝብሉ ፀንሐ ዝሓውና ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ከምዚ ዓይነት ነገራት ዝለዓል ሓደ ግዜ ሕማቃት ሰባት ብድሕሪኻ ክህልዉ ከለዉ እዩ እቲ ነገር ንሱ ሓድሽ ኣምሲሎም ንእሽትያት ተዛረብ ከሎ ክዝረብ ከሎ የድምቕዎ ምስ ኣድመቕዎ ድማ እቲ ነገር ንሱ ንትሰውን ክብድሃ ይኽእል እዩ ሕጂ ሸዊት እውን እስካዕ መልሲ ትህብ ደረጃ እያ ከይዳ ዘላ ብዛዕባ ሕሉፍ ነገራት ሕሉፍ እዩ ግን ዋላ ሕሉፍ ይኹን ሸዊት ብዙሕ ሰብ ኣብቲ ናይ ስነ ጥበብ ሂወታ ድሕሪት ክስሕባ ይፍትን ከም ዘሎ ዘርኢ ነገራት እውን ኣሎ እዩ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብዙሓት ዝኾነ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝመስል ነይሩ ፈቲኹም ወሲዕኩም ተዘናጊዕኩም ክትኮኑ ተስፋ ንገብር ቀፃሊ ድማ ብካሊእ ትሕዝቶ እስካዕ ንራኸብ ደሓንኩንልና ደሓንኩኑ ቻው